هذه اميره، العمر ديالها 28 سنه، متواجدة في المانيا في دورتموند، اي هي مطلقه وعندها بنيته. طبيعة الحال بغات تتزوج ودير دارها وتستقر في حياتها. اي قالت لك انا بغيت شي ولد الناس اللي نكمل معاه ديني ونكمل معاه حياتي. قالت لك انا تصدمت من الراجل، وبطبيعة الحال السبب ان الراجل صدمني لانه كان تيخوني وكان تيعيش حياة اخرى من مورا ظهري. بطبيعة الحال قالت لي كان كيمشي عند البنات اللي صغارات بزاف. بطبيعة الحال قالت لك انا خويا شفيق طلقت منه، البنيته عايشه معايا. اي بغيت شي راجل يكون العمر ديالو من 30 سنة حتى ل 48 سنه، ولو مطلق، ارمل، عنده وليد، بنيته ولا جوج وليدات ماشي مشكل. قالت لك ولو يكون بدون اوراق او باوراق، وبطبيعة الحال حتى الا كان في المغرب. اي اللي مهتم بالاخت وبغى السيدة وعينه في المعقول، بطبيعة الحال يتواصل معايا في الواتساب، اللي الرقم ديال الواتساب هو 00212 767 18 65 82. الرقم 00212 7 67 18 65 82. والرقم الثاني اللي هو 00212 6 48 75 04 59. بطبيعة الحال عرفتوا شحال اللي داروا دارهم التعاليق واللي فرحت معاهم وكملوا دينهم. هذا الفيديو ليكم، بطبيعة الحال اسمك وسنك ومدينتك او الدولة اللي عايش فيها. فبطبيعة الحال اللي بارطاجا ودائما كيتفاعل مع الفيديوهات، اول عروض الزواج ليه، ويصيفط لي غير screen في الواتساب. برنامج زوجوني مع شفيق، ونتلاقاو فيديو اخر.